طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. السلام عليكم ومرحبا بكم عندي. قبل ما نبدو la vidéo نصلي ونسلموا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ان شاء الله كاع تكونوا بخير ولاباس. وفيديو تاع نهار اليوم مختلف شوية على les vidéos اللي فاتوا. درت لكم كيفاش فوتنا نهارنا في حديقة التسلية، وش درت في الفطور، ش درت في العشاء، ش درت في القهوة تاع العشية تاني. فيديو شباب ان شاء الله غادي تكملوا حتى للتالي. ودائما كيما نقول لكم اللي مشي دايرة abonné دير لي abonné، وخلوا لي j'aime وتعليق شباب كيما نتوما. كيما راكم تشوفوا هذا الفيديو انا صورته في شحال، وبصح اليوم كتب ربي باش حطيته. وكيما قلت لكم في البداية رانا في حديقة التسلية وهران في الحمري. اللي ما يعرفش الحمري اللي يسكنوا hors ولاية، هو من اقدم les parcs، شباب بزاف. عندك وين تقعدي à l'aise، عندك وين تلعبي، وين تاكلي، حاشاكم les toilettes، même كاين مساحات خضراء بعيدة شوية على الغاشي، ولا تقدي تكوني à l'aise وتريحي bien. كاين تاني وين بلاصة تاع الضجيج، وين اللعب، وين الضحك. فوتنا un bon moment وعاودنا ولينا للدار. وكما راكم تشوفوا هذا انا شدرت في الفطور، درت افخاذ تاع الدجاج، حمرتهم هنايا في ال four، ودرت تتبيله صغيرة خفيفة ما يديش كاع الوقت ويجي طري وطايب بزاف. هنا درت حبه تاع بصل، درت مغرف كبيرة تاع طوماطيس concentrée، مغرف صغيرة تاع الموطارد، ودرت les épices في حرور، الملح، الكمون، كركم، ودرت شوية تاع سكنجبير، ودرت مغرف تاع العسل والزيت، زيت ولا زيت زيتون. تخلطتهم مليح. بعد ما خلطتهم درتهم في الروبو تاعي، ميكسيتهم وحطيتهم فوق الدجاج، خليته واحد الساعة، شرب كاع هذوك les épices، ومن بعد درته في ال four وخليته يطيب. في العشاء درت لوبيا مرقه. خطره اللي فاتت في واحد la vidéo، وحده رسلت لي قالت لي la marque تاع ال cuisinière تاعي. انا هذه هي ال cuisinière تاعي تشعل من الفوق ومن التحت، راهي la marque رايلان. هذه هي بغيت نقولها على la marque. وفي قهوة تاع العشية كما راكم تعرفوا كاع تبحر نديرو في القهوة تاع العشية. مالا جبت la pâte filo تاعي وقلت ندير هاد المعسله اللي تجي مقرمشه وتجي بنينه بزاف بزاف. جبت زوج تاع الورق تاع الفيلو، la pâte filo، قطعتهم كيما راكم تشوفوا، على زوج ومن بعد على ثلاثة، ودرت وحده في وحده. هنا غادي ندير لهم la crème. La crème هنا درت زوج كيسان تاع الحليب وربعة مغارف تاع المايزينا، 3 مغارف تاع السكر، نخلطوهم ونديروهم فوق النار. بعد ما تعقد هذيك la crème نخرجوها ونديرو لها papier cellophane ونديروها في الفريجيدان تبرد. كي تبرد نميكسوها ونديرو لها مغرف كبيرة تاع الشوكولا للطلي. هذه هي la crème، نديروها داخل الورقة تاع الفيلو بعد ما تطيب، ومن بعد نزوقوها كما تبغوا. تبغوا ديروها من فوق chocolat à tartiner، تبغوا ديروها مع الحواف، ديروا لها القرقاع، ولا انا درتها بالكاوكاو وجات شابه. هذه الطريقة الثانية للمعسله. ضبط la pâte filo تاعي، وكما راكم تشوفوا الخطوات راهم باينين وواضحين في الفيديو. درت chocolat à tartiner في الوسط ودرت لها الكاوكاو، كاين اللي درت لهم كاوكاو وكاين اللي درت لهم القرقاع، وجيت في قنت تاع ال moule تاعي وعمرتها بالمارغرين، درت واحدة حدا خوتها ودرتهم فوق ال four، داخل ال four يطيبوا. بعد ما طابوا خرجتهم وعسلتهم، وجات من اروع ومن ابن المعسلات. هنا هذه بعد ما طابت لي اللي طابوا خرجتهم يبردوا، والباقي اللي ما طابش خليته يطيب. هنا خرجت هادو ودرت فوقهم العسل. وهنا هادو حليتها قلت لكم من الداخل، درت لها الداخل chocolat à tartiner ودرت لها la crème كما راكم تشوفوا، ودرتها بالكركاع وعسلتها. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. إلى وصلتي هنا نقول لك شكرا على المتابعة، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو. وإذا ما راكيش مشتركة ديري لي abonner وخلي لي تعليق وديري لي j'aime، ونتلاقوا في فيديو جديد بحول الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام.